فنانين، ازيكم؟ في الفيديو ده هنتعلم ازاي نرسم بالفحم بشكل احترافي جدا ومن غير تعقيدات كتير. وهنبدأ بالشعر الابيض. قبل ما نرسم الشعر الابيض بالفحم بنحتاج ان احنا نغطي المساحة اللي احنا هنرسم فيها الشعر الابيض بالبودر الفحم بالشكل ده، بفرشة كبيرة او بمنديل بالشكل ده، وبتجيب عليها بودر وتبدأ تدي طبقة على لون الورقة، لأن لون الورقة شعرها أبيض، مش هينفع نرسم عليها غير لما نضيف طبقة بالبودر بالشكل ده. الخطوة اللي بعد كده هنحتاج عشان نرسم الشعر الأبيض أستيكة صغيرة، ممكن المونو أو أي أستيكة معاك، وتشيل منها طرف بالقطر عشان تبقى سنها رفيع. هنحتاج قلم فحم أبيض، ممكن قلم جل ابيض، وممكن لا على حسب الاماكن. لو اضاءة صريحة قوي ممكن نستخدم الجل الابيض. هنبدأ بالاستيكة وكأنك بترسم الشعر العادي. ركز في اتجاهات الشعر في كل جزء وطول الشعرة، وركز ان انت تسيب طرف في اخر الشعرة بالشكل ده، ما تخليهاش خطوط صريحة. طبعا اهم حاجة ان انت تلتزم باتجاه الشعرة في كل جزء. كل جزء في الشعر سواء دقن او الشعر العادي، كل جزء بيكون ليه اتجاهات معينة بناء على الصورة الاصلية اللي معاك. حاول على قد ما تقدر تلتزم بالاتجاهات دي. دايما بنلف الاستيكة او القلم واحنا بنرسم بالشكل ده عشان نروح للزاوية الرفيعة جدا عشان التفاصيل تبقى ظاهرة. نيجي للجزء ده هتلاقي اتجاه الشعر مختلف. وكل ما نغير الجزء اللي احنا بنرسم له الشعر هتلاقي الاتجاهات بتتغير معاك.
دلوقتي نقدر نجيب القلم السوفت والأماكن الغامقة وسط الشعر الأبيض نبدأ نغمقها بشكل دقيق قوي بالقلم السوفت. فهنضيف أجزاء غامقة ما بين الشعر بالشكل ده. الخطوة اللي بعد كده هنجيب قلم الفحم الأبيض ونشوف أكتر أماكن فيها إضاءة في الشعر الأبيض، زي المكان ده المكان ده المكان اللي في النص هنا، فنبدأ نزود لها بقلم الفحم الأبيض لأن شدة الإضاءة بتاعته بتكون أقوى من الأستيكة. زي ما انتم شايفين بيظهر أوضح من الأستيكة بكتير قوي، بس في نفس الوقت ما ينفعش تعمل الشعر كله بالقلم الفحم الأبيض، هيبقى شكله مش واقعي وهيبقى باين قوي ان هو فيك. وبكده نبقى رسمنا الشعر الأبيض بشكل واقعي، والنتيجة أنا شايف إن هي كويسة جدا. فاستنوا إن شاء الله الفيديوهات اللي جاية هنشرح باقي أجزاء البورتريه بالفحم. أشوفكم على خير الدرس اللي جاي.